السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم في هذا الفيديو إن شاء الله راح نديرو شرح مختصر ملخص صغير لو كور تاع لوسكيلتاسيون في السيميو كاردياك. نبداو على بركة الله. أولا نفهمو نعاودو نديرو ريفيزيون جينيرال لاناتومي تاع لو كور. عندنا هذا فونتريكول غوش، ما عرفت نرسم مليح، المهم تفهموا شيماتيكمون برك. هنا فونتريكول غوش، هنا فونتريكول دروا، هنا لوغيات غوش، هنا لوغيات دروا، هنا عندنا لا فالف ميترال، وهنا لا فالف تريكوسبيد، هنا لارتير بولمونير، وهنا لاورت. هنا نركزوا بوكو بليس على الكور غوش. كي صح تفهموا الكور غوش، حنا نفهموا كيفاه. عندنا البروي، دو بروي تسمعوهم في الفيزيولوجي العاديه. هذو لي دو بروي سينونيم تاع فيرميتور تاع حاجه. عندنا في البي 1 اروحوا من اليمين وروحوا لليسار، يعني من اليمين باش ما تنساهمش. نبداو بالترتيب التصاعدي. بي 1 يجي اللهن، وبي 2 يجي اللهن. شفاو على الكوش من بعد الضربه يجيكم سهل. عندنا البي 1 هو الفيرميتور تاع الفالف اورتيك، عفوا الفالف ميترال. معناتها البي 1 راح يعطي لي فيرميتور تاع الفالف ميترال ولا تريكوسبيد، مهم لي فالف اوريكولو فونتريكولار، حنا نمثلوها بالفالف ميترال فيرميتور. وفي نفس الوقت واش هو لوفيرتور تاع لي فالف سيغمويد، يعني كي تفتح يسكر هذا راح يتفتح هذا. هذه لا فاز من بي 1 لبي 2 راح تصرى سيستول صحيتو سيستول تاعنا سيستول. و البي 2 هي الفيرميتور تاع لا فالف اورتيك سيغمويد، هي الفيرميتور تاع لا فالف سيغمويد. وفي نفس الوقت كي تصرى لنا الفيرميتور تاع لا فالف واش حيتفتح لنا؟ يفتح لنا لي فالف اوريكولو فونتريكولار. هنا باش نجيو نفهموا لي سوفل. عندنا الفيرميتور تاع حاجه واش تساوي، اشفاو لي عليها باللي هي الفيرميتور، يعني حاجه مثلا ما تسكرش مليح يصرى فيها خلل. كيفاه يقدر يكون هذا الخلل؟ الخلل هو عباره عن اللي نسميوه فويت ولا انسوفيزونت. هذا هو السينونيم تاع فيرميتور، يعني اي خلل في الفيرميتور تاع الفالف راح يعطينا فويت ولا انسيفيزونت، راح يعطينا سوفل. يعني لانسيفيزونس ميترال تكون ما تسكرش مليح راح تعطينا نسوفل ميترال. صحيتو فهمتوها؟ لانسيفيزونس عندنا فويت تاع الفالف ميترال واش تعطينا؟ تعطينا ديفو سيستوليك، وهو في نسمعوه على شكل سوفل، نسموه سوفل دانسيفيزونس ميترال. صحيتو. قلنا في نفس الوقت كاين عندنا فيرميتور وكاين عندنا اوفرتور. هذه في الحاله العاديه. كي صرا لي خلل في الاوفرتور واش معناتها؟ عندنا ستينوز. ستينوز شو حاجه كيتيبس، وريتريسيسمون هذا هما نفس السينونيم. تيبس تولي كي تفتح تزريه تدير كغط كيما حنا دير لي سوفل. فهمتوها؟ يعني عندنا دوكا همزنا في السينون. اشفاو لي ديروا لي هذا المخطط. البي 1 هو عندنا فيرميتور تاع حاجه، اوفرتور تاع حاجه. كي صرا لي خلل في الفيرميتور سينونيم تاع، هنا في الكور هذا ديروها سينونيم تاع فويت ولا انسيفيزونس. صحيتو. لوفرتور في نفس الوقت عندي اوفرتور في هذه الفيزيولوجي العاديه. لوفرتور كي صرا فيها خلل سينونيم تاعها واش هو ستينوز او ريتريسيسمون. تلقاوها هكذا ار مثلا، هنايا سيغمويد اورتيك، ها هذه اورتيك. دونك سما الحاجه هذه كي تكون متيبسه وصغار الكاليبر تاعها تولي كي تجي تفتح تزريط. هي نورمالمون كي تفتح ما دير لي حتى صح. عندنا الفيرميتور صح دير لي بروي، بصح حيت لوفرتور ما دير لي حتى بروي. اوكي سما هنايا الفيرميتور ديجا كي تفتحت عفوا ما تسكرش مليح حدير لي سوفل. اون ديري مثلا عندكم قرعه مثقوبه ولا هكذا، كي تربز عليها دير لها ضغط. نعطي لكم مثال فقط. هنا مثلا هذه القاروره مثقوبه يا اخي منا، هذا هو فويت يعني مش مسكره مليح. كي تربز راح دير مثلا، هذا هو اللي حتصير الكونتراكسيون. الفويت هذه راح دير لي شغل صفير وتصفار، هو السفل هو تصفار بالعربيه. يعني انت كي تربز هكذا كي دير الكونتراكسيون لهنا، مثلا عندي فويت هنا، كي دير الكونتراكسيون هنا باش تخرج من لاورز راح يخرج معها شويه دم من لهنا في لافال ميترال راح يولي اللوريات، وراح دير لي سوفل تصفار كما قلت لكم. اون ديري مثلا قرعه مثقوبه والله كي تربزها راح تصفر دير واحد الصوت هكذا. هذا هو. خلاص فهمناها هذه. دونك نروحوا لبي 2. عندنا بي 1 بي 2 هنايا سيستول، بين بي 1 و بي 2 سيستول، بين بي 2 و بي 1 عندنا دياستول. اوكي عندنا البي 2 واش يصرا فيه؟ هو الفيرميتور تاع الفالف سيغمويد اورتيك وبيلمونيا. حنا قلنا نتبعوا غير لاورتيك نفهموها بعد سهل. سيغمويد ومن بعد واش عندنا معاه في نفس الوقت كي يتسكر لي هذا راح يتفتح لي هذا. دونك عندنا اوفرتير تاع لي فالف اوريكولو فونتريكولار. صحيتو. كي تصرى لي انا لهنا الفيرميتور قادر يكون فيها خلل. كي يكون فيها خلل هذا الخلل قلنا عباره عن واش؟ فيرميتور واش هي؟ فويت ولا انسيفيزونس. بصح دوكا تاع من فويت
اورتيك ولا انسيفيسونس اورتيك صحيتو. سما هنايا واش حتعطي لي؟ راح تعطي لي مثلا الفيرميتور تاع الفالف سيغمويد راح تعطي لي انسيفيسونس ولا فويت اورتيك. كي معناتها فويت اورتيك هي واش حتكون دياستوليك اوكي. لوفيرتور يعني الديفو تاع لوفيرتور متر عفوا سيغمويد مثلا اورتيك هي راح تكون لي في السيستول، والديفو تاع الفيرميتور تاع الفالف اورتيك اللي هي الفويت اورتيك راح تكون لي في الدياستول. هكذا بلا ما نطولوا. المهم فيرميتور اشفعوا عليها باللي حاجه ما تستغلقش مليح كما مثلا هذا المثال تاع القاروره. استينو لوفيرتور حاجه يعني فيزيولوجيكمون كي تجي تفتح راهم لي فالف هذوك يتفتحوا ما يديروا حتى صوت، بصح كي يكونوا يابسين بزاف ولا ريستريسيسمون يعني شغل هكذا صغار الكاليبر تاعهم ويضيقوا يولي كاين احتكاك شغل كي يديروا كي يتفتحوا يزاريطوا كيما الباب كيخلص له الزيت. هنايا لوفيرتور شغل عندنا ستينوز ولا ريتريسيسمون راح يدير لك شغل تزريطه راح يجيني السفل. هنايا في الحاله هذه لوفيرتور في البيدو واش تكون لوفيرتور تاع الفالف ميترال. هنايا الفالف ميترال راح يدير لي سفل ميترال اوكي. سلف ميترال ولا تروكوسبيد نفس الشيء، بصح حنا جينيرالمون راح نلقاو هذو المشاكل في الفونتريكول غوش يعني في الكور غوش. نروحوا ان هذا بالنسبه لي فويت هزيتوهم واش معناتها كيفاه تستنتجوهم برك تولي تعرفوهم. انت مثلا قلت لك هذه وين حتصرا انت تعرفها هذه وين حتصرا دير بهذه الطريقه تاع المخطط فقط راح ادير لكم. دوكا نروحوا نشوفوا لي بروي. دوكا نجيو لي لي بروي. عندنا لي بروي نورمو هما البي 1 والبي 2 يا اخي. البي 1 هو الفيرميتور تاع هذا والبي 2 هو الفيرميتور تاع هذا. يعني من البي 1 للبي 2 عندنا سيستول ومن البي 2 للبي 1 عندنا دياستول. هذا لو طون يكون كبير على هذا. يعني هنا نفرقوا بين لي هذا مثلا راهو البي 1 كيسمع مثلا تك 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 شوف تك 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 هكا شغل يجي بيناتهم يعني وقت من الزمن. هنا نجيو لهنا نشوفوا هذو لي كليك ولا البروي. كاين بروي انورمو هما مثلا البي 3 يقدر يكون فيزيولوجيك عند جون انفون ممكن، اما عند سوجي اجي اذا لقيناه سي سيرمون باثولوجيك. نشرحوا كيفاه جاي هذا البي 3. البي 3 جاي يكون هذو في زوج يكونوا البي عندنا واش دياستول يا اخي. هنا يكونوا في البروتو. هنا البي 3 يكون بروتو دياستول. شوفوا هذه المرحله الاولى هذه من بروتو وهذه تيلي دياستوليك. كيف بروتو سيستوليك بروتو دياستوليك باش نفهموا باللي هذه راهي سيستول وهذه راهي دياستول صحيتو. دوكا البي 3 وين يكون في رومبليساج باسيف تاع واش هنايا تاع هذا تفتح بشكل باسيف ويفرغ لوريات غوش نمثلوا ديما بغوش وطابقوا عليها تاع دروا باسيف. هنايا في الرومبليساج هنايا يكون عندنا جينيرالمون هذو نلقاهم في الانسيفيسونس كاردياك. زعما هنا الكور ديجا اصلا ما يفرغش مليح يا اخي ما يفرغش مليح وزيد له مثلا بروي زيد له الكونتيتي راح يدير صوت يعني كي شغل هكذا اون ديغي بدون تاع الماء وزيد تفرغت فيه شغل يتشلف يدير صوت. هنا هذا البي 3 اوكي. عندك نروحوا البي 4. البي 4 هو راح يكون في الرومبليساج اكتيف. واش معناتها الرومبليساج اكتيف؟ هو الاخر تاع الكونتراكسيون دوغيات يا اخي يفرغ اللوغيات هنايا تفرغ لي في الفونتريكول لوغيات كوش تفرغ لي في الفونتريكول كوش حتى يوصل لواحد لو مومون يتساويو لي بريسيون. كي يتساويو لي بريسيون راح تكونتراكتا هذيك اللوغيات باش تفرغ لي ما تبقى من لو سون اللوغيات الفونتريكول عفوا وتسمى بالسيستول لانها كونتراكسيون سيستول اوريكولا ولا دياستول اكتيف ولا رومبليساج اكتيف اوكي. هنا يسمى الفاز اكتيف. وقت يصرى لي هذا البروي هذه في الحاله العاديه يتكونتراكتي عادي ما يدير لي حتى صوت. لما تكون لينا مثلا عندنا ايبرتروفي فونتريكولير لانسيفيسونس كاردياك تكون مثلا عندنا ايبرتروفي فونتريكولير يعني يابسين بزاف لي ميسكل تاع الميوكارد. هنا راح يزيد لي بريسيون في الفونتريكول راح تكون عاليه جدا. كي تكون عاليه جدا اللوريات تحتاج يعني بريسيون تحتاج فورس اضافيه باش تقدر تنجكتي باش تقدر يعني تتغلب على هذه لا بريسيون وتنجكتي لي عفوا ما تبقى من لو سون هذاك تسمى هذيك الكونتراكسيون الزايده تاعها راح دير لي بروي اللي هو بي 4. هنا هذا بي 4 ما نسمعوش في حاله الفيبرياسيون اوريكولير لانها مش حتكون كونتراكسيون راح تعود باستمرار يعني راها اون ديبولاريزاسيون كونتيني يعني مستحيل حتقدر دير لي يعني كونتراكسيون قويه بداك الشكل. تسمى مش حنلقاو البي 4 في الفيبرياسيون اوريكولير. هنايا اسمها هذا العدد بي 4 تلقاوه في الريتم سينوزال ماشي الفيبرياسيون اوريكولير. ملاحظه برك خلاص دوكا لهنا نروحوا لي بروي الاخرين اللي نسمعوهم. عندنا نبداو بالبروي دياستوليك. عندنا واحد هو الكلاكمون تاع لوفيرتور دو فالف ميترال. هذه كيف تتصرى كي تفتح يعطينا احتكاك. دونك عندنا هنا الفالف ميترال وقت يتفتح في دياستول. هنا بعدو بالشوي برك تلمرا متيبس هذا الفالف راح يدير لي عاده سكليروز ميترال راح نسموه هذا الكليك او البروي. خلاص نروحوا دوكا للسيستوليك فيها ثلاثه. فيها الكليك اورتيك ولا ونفسها بيلمونيا يعني ريتريزيسمون اورتيك ولا بيلمونيا. هنايا هذه
كيفاه تصرا كيف قلنا هنايا لوفرتور تاع الفالف بالمونيا وتالمو الي ريتريسي راح دير لي كليك وجينيرالمون معاها سوفل قلنا متصلبه كي تتحرك دير لي احتكاك يدير لي صوت. لوفرتير هاو قلنا عاده او ما يدير لي حتى صوت بصح في حاله باثولوجي راح يدير لي صوت. خلاص دوك نروحوا للكليك ميترال. الكليك ميترال شوفوا لهنا هذه الكليك ميترال شوفوا نروحوا نمثلوها في الشيما. هذا مثلا يكون طويل جاي كونجينيتال طويل ولا ما على باليش انا ولا تقطع له كورداج ولا هذوك اللي يجيو لاصقين منه هكذا. المهم في حاله ما عندنا هنا في السيستول واش ديروا فيرميتور يا اخي فيرميتور تاع هذا الاخر. هو في الفيرميتور هذاك تاع يروح يولي مثلا ما عندوش كورداج الكورداج هذا مقطع راح يقعد يلعب له هناك شغل يتجعلل في فلوريات كي يتجعلل يدير لي ثاني احتكاك مع لوريات راح يمد لي كليك صوت سي صا. هذا هو تاع الكليك ميترال عليها الكوف ديستوليك ماشي سيستوليك. عندنا دوكا بيستول شورت هذا شوفوا هو ثاني تاع لانسيفيزونس ولا سور شارج فوليميك في لانسيفيزونس كاردياك الكور تاعنا ما يفرغش مليح يعني ولا مثلا لي فالف اوريكولو فونتريكولير راح تكون فيهم فويت يعني ديما الفونتريكول غوش تاعنا راح تكون فيه سور شارج فوليميك يكون فيه فوليم زايد سما راه ديما مثلا هنا في عود ما يهز 10 مثلها برك يولي يهز 20 ولا ورت تاعنا ويفوت 10 برك مثلا في حاله مثلا انت تفوت فيه 20 راك درت له بريسيون زايده يا اخي بريسيون زايده شغل شفتوا لا شتيا المعكوس تاعو يولي ريتريسي بارابور هذا الفوليوم يولي ضيق بارابور الفوليوم اللي تحوس تعقبوا ليه هنا يدير لي هذا الكليك اوكي. هنا شفتوا لا شتيا مثلا ليبرتونسيون هنا يكون هذا ريتريسي يخي يكون ضيق سما ما يفوتش مليح راح الفونتريكول تاعنا يكونتراكتي بشكل زايد باش يدير لي لهنا باش يخلي لي الكميه الكافيه تفوت. هنا دوك العكس هذا راهو ما بيوالو بصح راك تكزرسي في بريسيون زايده راح دير لي كليك دير لي بروي اوكي.